احنا هسه جينا بالطريق، الاطفال قالوا احنا 100% راح نلقى فاطمة هنا. النية الحلوة. والله قال لي ماما الله عليك خلينا ننزل نشوف ست فاطمة، قلت له ولك ما نلقاها؟ قال لي لا والله موجودة. يا عمري والله. اول ما صعدنا البايات كان يقول ست فاطمة حبيبي والله فدوى لوجهك. قلت لي، قلت لها اول ما قلت لها يا عمري. الله يحفظك. شلونك عيني؟ شلون وانت بألف خير يا روحي. صحة وسلامة جميع ان شاء الله حبيبتي. الله فايزين بالجنة. فدوى لقلبك حبيبتي. يا ربي يريح قلبك ويسعدك دنيا واخره. تسلمين يا طيبة حبيبتي، فدوى لوجهك انت حبيبتي. الحمد لله. خسرانة مو؟ اخ طبعا. لا فلوس لا اكل لا مسواك، كلهن عيديه غرام. خسرناهن وقعدنا، بس ماكو خسارة ان شاء الله. الحمد لله. وجودكم هو ربح. فدوى لعيونك. العظيم شوفتكم احنا خسرنا، بس لا شوفتكم ربحتنا. سمعتوا؟ ايوه. تراني شفعت لكم، انا ربحتكم. اي والله. كم خسرانة بس فرحت بيها. والله. اي صح. الله يحفظك حبيبتي، فدوى القلب. شنو سويتي اول يوم العيد؟ والله اول يوم عندي والدي شوية مريض، هو يعني تعبان. صحة وعافيه. فدوى لقلبك. رحت اول ما رحت لابويا عايدته، وين ما يقدر يعني يطلع من البيت تعبان كلش. صحة وعافيه. جينو هاي. يا يما اسم الله. يعني شوية ها اللي قدرنا عليه نسوي للوالد، والحمد لله. ولو هو ايش ما نسوي قليل، بس هذا الموجود اللي صحة وعافيه. فدوى لعمرك حبيبتي. الله لك ويشافيه ويعافيه ويحفظ لك راعي بيتك واهلك. فدوى لعمرك الله يخليك. انطيك مثل؟ قولي. okay راح تعرفي ان شاء الله. فوق خسارة العيد والعيديه. ان شاء الله تساعدينا. شو العاد على من جاي؟ صدق تسلمي. يلا اكو مثل يقول يا حافر البير لا تغمج هواي مساحيه خاف الفلك يندار. اي شنو؟ اي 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 اسال اسال ست فاطمة، اسال على كيفك وياي، هاي خسارة كبيرة. خسارة جديدة. اي اي فاطمة اي كملي المثل. اي كملي يلا ولا. زين اكو مثل يقول المبلل ما يخاف من المطر. يا يما شاطر. يا عمري والله. المثل المفضل والله العظيم. صدق خالتي المبلل ما يخاف. بعد هو مبلل شكو يخاف؟ يعني هو المصايب ورا بعد شو خايف؟ لا ما نخاف ان شاء الله. الله يبعد عنا وعنك المصايب ويكفينا شر المخبايات. فدوى لعمرك حبيبتي. يرزقكم الصحة والسلامة. الله يسلمك ست فاطمة يا روحي. هذه الهدية الأولى من Ideal Beauty فدوى من حي الجامعة، تستلمين من وكالتهم الخاصة عطر بألف عافية. فدوى لقلبك حبيبتي. أنت أكبر هدية والله، والله العظيم. أخجل شاركتي وياك أكبر هدية. أخجل أني فديتك يا عمري، فديتك ست فاطمة الله يخليك. فدوى لوجهك. هذه هدية من أوسكار لتجارة الأخشاب وأكسسوار المطابخ، عنوانهم بشارع فلسطين مقابل وزارة الداخلية. فدوى القلب. أنت ومطبخك تعيدين. فديتك هاي احلى عيديه جتني والله. تسلمي لي يا طيبة، فدوى لقلبك الله يخليك. الله يسلمك عمرك. انت الف هلا خالتي، تدللين. اخذ فاصل واجيك.